يقول حان القصيد وكل شاعر ومعناه، كل يحضر ما يليق استماعه، أما طلع ببيوت تظهر مزاياه، ولا جلس متخدر وسط قاعة. وأنا زهمت الليل يا قلت بالله، جاوب بساع وقال سمع وطاعة. يا هاجسي والدرب يا طول ممشاه، جمل وقوفي في عيون الجماعة، وهات البيوت النادرة والمنقاه، ما دام لي قدره وفيه استطاعة. سلام سلام يا ربعي هل العز والجاه، وسلام يا بيوت الفخر والشجاعة. أنتم دليل اللي غدوا تاه ترياه، وأنتم ذراع اللي قصير ذراعه. تشهد لكم هدف السيوف المدماه، يوم الفعول ويوم وقت المجاعة. هذه علوم الصدق ما هي مغالاة، ولا هروج مروجين الإشاعة. ربعي بني عجوين زبن المخلاه، ربعي بني عجوين زبن المخلاه، يا ما كسبنا بلقى من قلاعه. وهنا مقر الجود بشته ومركاه، وهنا المحل اللي عرف بارتفاعه. في محفل اللي لا دعانا نصيناه، اللي بفعل الطيب قبقب شراعه. ابو عبيد ونعم قيلة الشرواه، ابو عبيد ونعم قيلة الشرواه، لنه كفو ما هو براعي طماعه، لنه كفو ما هو براعي طماعه. يزهى قصيد المدح والمدح يزهاه، وتنساق له كل المراجل طواعه. هذا ولد من جملة فعل يمناه، وبين العرب معروف في طول باعه. على طريق العود تمشي بهخطاه، صان الوصاه وحافظ للوداعه. راعي هلا ما هو من أهل المباهاة، ولا هو من قوم الرجا والدناعة. وسلامتكم.